عيد الام بكره وانتوا ما سالتوش فيا انتوا الاتنين. شايلاكم 9 شهور ومربياكم، ما تجيبوليش حتى اي حاجه كده. اي حاجه بتحتاجوها انتوا الاتنين يا كلاب اجيبها لكم. لسه جايبه لكم فانوسين اهم، لكن انا ماشي ما تعبرونيش كده. واحد تعب من كتر الكلام معايا ملوش اي فايده. انا هسيبكم وهدخل جوه. ايه منورين. ايه ده؟ ده مين اللي جابها دي؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ هو انت اللي جبت الشنطه دي؟ انت اللي جبت الشنطه دي؟ ايه ده بجد؟ ده عشان عيد الام بكره؟ ايه ده؟ ازاي؟ هو ايه ده اصلا؟ ده لوشن. ايه ده بجد؟ تشكروا. شكرا انتوا حبايبي. باي.